موجود. نحن هون بيت منشي سميخة بيروشلايم اليوم أشقد بالشهر اليوم 23 ل 24 يوم شباث. اي فالعفو غد ندي مثل ما قلت 23 اليوم. 23 اليوم. اي على كل غدا كمل غدا نعيد. اوكي يعني قلنا الحفلات يسووا بالبيوت الافراح مالن و تستبدي يعني حكايات خفيفة بهوسات والنسوان يلون وغنين خفيفة واللي يصفق واللي يعجبه شوي يوقص ويشربون وبالتالي يجي الأكل وكذا. تصير بالعشرة بال11 الأوادم يعني يستبدون يروحون يظلون قسم عدد قليل من اللي يعجبهم يعني يظلون ويسمعون مقامات ويقعدون التالي ويتشالغي يسوون دائرة حلقة ويقعدون ويسمعون التشالغي لصباحيات. الصباح 5 هيك شيء من يطلع يطلع الفجر يقولوا قوموا صلوا الفجر وبين على كل. وتعين مثلا وبقى إذا أكو صدق سميعة مثل ما يقول لك أوادم اللي يعجبهم صدق يسمعون ويقعدون تصير مثلا جلسة كلش معقولة ويشتغل هم بنفس الوقت يطعوهم مشروب ويطعوهم مني أهل الحفلة طبعا. إيه يعني بصورة عامة كان يعني عقبة هاي مثلا بتصير باثنين مثل هذه الأوادم هم يستدون يجمعون يسوون كباب. كان أكلة معروفة يجيبون سياخ كباب وقاص خبز ويا هاي أكلة من عقب نص الليل ويقعدون الصبح. هاي الوضعيات يعني اللي كانت يعني لأنه ما كانوا يسوون حفلات لا بقاعة خارجية ولا بنادي ولا بوتيل ولا قلت لي على ود هم من طرف ما يعينوا يعني ما يريدون يبينون قدام الأسلام بصورة خاصة. ومن طرف يعني بيوتهم يعني البيوت كانت كبيرة وعلى قد كل واحد على قد بيته يقضى يعزم والأوادم اللي قريبين. وهاي قسمين قسم هذول اللي يظلون يعني أول العصريات وللعشرة اللي 11 يروحون ويظلون الباقي يسمعون مقامات. جلسة من المقامات هدوء وصمتة النسوان ماهم وهذا الرجال ببعضهم لأنه هاي المقامات هي حفلة رجالية يعني المقام رجالي اللي يغنون رجال واللي يسمعون رجال ومخصص للرجال يعني بالتالي بالسنوات الأخيرة يدخلوا بينه نسوان دخلوا يعني صورة قليلة يعني. دخلوا يعني يغنون يغنون دخلوا بينه نسوان لأنه صعيبة على النسوان لازم يكون عندهم حس كلش قوي لحتى يقدرون. اكو قسم من المقامات يقدرون النسوان يغنوها قسم ما يقدرون يوصلوها. وقد نحكي بالثلاثينات كانت بالثلاثينات عشرينات ثلاثينات ربعينات انا اتذكر انا كنت يعني نوبه كثير كان حني نوم الواحد بطعمتي انا ظليت وياه من اصبعي. هاي اللي كانت بالنسبة لهذا. والتشالغي هو على الفرقة قلت لي 4 نفر. التشالغي هو 4 نفرات. التشالغي الأصلي 4 نفرات صنطور وكمان جوزة ودف ودنبك وهاي كانت كافية. بالتالي دخلوا بينه قانون دخل بينه عود ضفوا هذا. التالي قاموا يسوون كل يعني كل الجوق اللي يدق ويا المقام كلته من الآلات الجديدة يعني قانون وعود وكمانجة وحتى دخلوا بينه تشيلو يعني دخلت آلات جديدة بس انضاعت الطعم المقام الأصلي اكو يريدونه إلا الأصلي التشالغي والصنطور والكمانة.
ما هي لأنه هاي الآلات الكمانة جوزة والسنطور مقابلها هو الكمانجة والقانون. القانون بينه يعني المسافة ماله، المسافة مع العزف يعني المسافة الصوتية ماله كثير أكثر من السنطور. يعني يقدر يطلع بينه طلعات يعني أكثر، والكمانجة هم الإمكانيات مالها هي كثير أكثر. بهذول سنة 29 هذا كمقام كان القبنشي هذا أكبر واحد بيهم، غاد يروح الألمانيا يسجل اسطوانات، لأن بغداد كانوا يجون شركات للتسجيل 27 ب 28، بس ما عندهم يعني من ناحية فنية ما كان عندهم يقعدون بصغداب ولا بقبة. غادي يسجل يعني كمية، غادي ياخذ ويانه الجوق موسيقي ويروح البرلين. راح البرلين. طيب هذا إذا ياخذهم لذولي كان مثلا الجوق مال تشالغي، هذولي كانوا يعني إذا تصفن عليهم حالتهم اللبس مالهم بدائي كلش، وأوادم أميين يعني ما فأشلون ياخذهم هذولي وقاعدهم بأوروبا ويا استحى يعني قال ما يقدر ياخذهم بهالحالة هاي. ولذلك سوى جوق جديد من آلات حديثة، من آلات جديدة، أخذ عود وكمانجة ودنبوغ مع فيش، بس ما لا شالغ لا سنطور ولا كمان. قد بالك وراحوا لبرلين من طرف ما ياخذ من هذول، قال أسا تعذبي مثلا، وخاف ليكون من الأوروبيين يضحكون عليهم جايب له عودة بيها جوزة. وزين من يعزفونيكي؟ وين؟ بأوروبا. ويانو؟ راح عزرا هارون عزوري. اوكي. ايه عزوري كان يدق عود، وبعد ويانو قانون واحد كان، واحد ابو عزوري اسمه القانون، وواحد من بيت بصون ويانو يسب بصون، زعرور ايه كان يدقون. راح سجل يجي 30-40 اسطوانة ببرلين ورجع. لما جو سنة 32 صار مؤتمر للموسيقى العربية، مؤتمر دولي بالقاهرة، دولي. كان خبراء من ألمان اكو مستشرقين اللي سووا يعني دراسات على الموسيقى العربية، ومؤتمر اشتركوا بينه كل الدول العربية. في العراق لما يعني أخذوه يعني غادوا يشتركون بالمؤتمر، الحكومة كان نور السعيد اللي هو يعني يعجبه موسيقى ومقامات، قال إذا نحن نروح نشترك بالمؤتمر ينغاد نغويهم حكايات اللي هي خاصة بالعراق ما موجودة بغير دول عربية، وإلا يعني ما بيها معنى. هذا نروح يعني يغنون أغنية عادي، أزاكم مصريين وغيرهم السوريين يغنون. نحن إذا نروح ينغاد العراق يكون يمثلوا ده وفد اللي عنده حكايات اللي هم ما عندهم يونيك، أزاشكم ما عندهم. المقام ما موجود بس بالعراق بالنسبة للدول العربية. قال له للقبنشي أنت تاخذ، قال له ينغاد جوق، قال له جوق ينغاد تاخذ جوق من تشالغي يعني سنطور وكمان. إذا تاخذ قانون وهذا موجود عندنا، القانون موجود بمصر قبل، والكمانجة موجودة قبل، والعود موجود قبل. قال له ينغاد تاخذ من هذول، قال له هذول بيتبهد لا ايش ما يعرفون يلبسون، وهذول يجي بالمؤتمر ينغاد كلتهم لبس رسمي يعني.
بدلة سوداء وبابيون وقميص بيضاء وسيدارة. قال له هذول بعمرهم يلبسون من الشراوية بغاسم وزبون وسخ ونص نعال. صدق الشيء كان يعني مستوى نص. قال له ما منا شغله، انت شوف شغلك. اسووا صحوا له العزوري عزرا هارون، قالوا له انت تروح وياه. قال لما هذا العود ما يدخل بالشغله، يعني هذا عود. قالوا له احنا ما مساله الدقود، انت مساله انه هذول تعلمهم ايش توني يلبسون وايش توني يطلعون يقعدون قدام الاوادم. هذا شغلك، وتريد تشترك بالدخيان اشترك. قال لك انت خذوا اللي يصير زعرور هم وياي قانون. قانون. وراحوا هاي اول نوبه اللي راحوا اللي ويا الشاطئ اكو عود وقانون. والساعة الصوت يعني بالاضافه الى الصنطور والكذا. والجوزة اخذوا وياها؟ ها؟ والجوزة اخذوا وياها؟ اي اوكي. بالاضافه الى كمان جوزة والصنطور والدف والدنبوك. راح عزوري على العود وسيف زعرور على القانون. ورئيس الوفد ابن بتو كان، هذا يوسف بتو، ابوه نحوقي بتو، كان كبير حتى توفى عقب ثلاث اشهر من يعني هو كان لازم هو رئيس الجوق، بس كان مريض. عشان بعثوا له ابنهم يعني مستوى، يعني كان يدق مليح. هو رئيس الفرقة. وراح من هيك ياخذوا الجائزة الأولى. جننوها من قاعنون. وصل خشبة وعودة وصون. عندي التسجيلات مالهم، يعني هي التسجيلات طلعوها كلها، سوى اسطوانات بس كانت نادرا. بعدين اكو شركة بفرنسا باريس بالاتفاق كان اكو نسخة من التسجيلات ببغداد. ما كان عند كم واحد من هذول السويدي ونور السعيد ما فيش من ساعة الانقلاب. راحت كلهم بعد غيرنا ابوها. والاشياء اللي كانت بالاذاعه هم كلها فرت. كل انقلاب كانوا يشيلوها الاذاعه كلها ويفروها بالشط. التسجيلات والارشيف مالهم. المهم فهونيك حتى الملك فؤاد طعم جائزة وكرموا لهذا القبنشي وقعدوا هناك. وأحمد شوقي هذا كان أمير الشعراء، هم غنوا. كان هذا غنية الشعر ماله واحد شاعر عراقي من معروف اسمه الحبوبي النجفي، يقول له بها يا يوسف الحسن، على اساس انه يوسف صديق كان. التالي صح له، قال له هذا الشعر من المنية؟ قال له هذا من الحبوبي النجفي، شعر منا كبير. قال له ما سمع بينه. قال له أشتون أنت أمير الشعراء وهذا أكبر شاعر عنا ما سمع بينه، ونحن عنا كل ولد صغير يعرف من أمير الشعراء أحمد شوقي. بهدلوا يعني طعنوا. هاي كانت الحكايات. بعدين رجعوا عن طريق مروا بالقدس، سووا كمان حفلات بالقدس. ويبين بالفترة اللي كانوا بيها بالقدس الزوري درس كما حكي، لأنه عقب رجع لبغداد عقب سنة طلع من بغداد وجا لهوني واشتغل هم بالإذاعة اللي كانت من الإنجليز، بالإذاعة من الإنجليز. وبعدين بالدولة هو كان رئيس قسم الموسيقى بالإذاعة من إسرائيل.
هاي بالنسبة لهذا. لما كانوا بمصر واخذوا الجائزة الأولى، جاء مراسل الأهرام يسوي مقابلة ويا رئيس الفرقة يوسف بتو. قال له يوسف بتو أنت رئيس الفرقة وختم جائزة وكذا، تحكي لنا أشكن أوضاع الفن بالعراق. هذا اللي يعرف يحكي. قال له ايش فن، ايش فحم الدست. احنا تعينها هناك مكتوبة بالكتاب. هذا كتبها شموئيل موريه بالكتاب مال ابراهيم عبيدية مع الغناء العراقي. المقدمة كتب لها شموئيل موريه، وهذا جايبه لها اللي احكيه. يقول لك وبعد فوز الجوق العراقي بالجائزة الأولى أجرى مراسل الأهرام مقابلة فنية مع الموسيقار بتو، وسأله المراسل الأستاذ بتو إزاي حال الفن في العراق؟ لم يكن الأستاذ بتو يحسن العربية الفصحى أو لهجة المسلمين في بغداد، فأجابه باللهجة اليهودية العربية قائلا ايش فن ملقبوغ بالعراق؟ ليش اكو فن؟ نحن عبارة يعزمونا ندق بالعغاصة، وتالي لما يقدمون مزة ويشغبون عغق والشغب يطلع على غاسن، تقوم تلعب السكاكين والخنيجر، ونحن ناخذ دغبنا ونختل بالأدبات. والله وكيلك، هذا أول الفن وهذا تلينه بالعراق. لم يفهم مراسل الأهرام كلمة مما قال المراسل الشهير الموسيقار الشهير. فلما سأله عن معنى قوله أجابه بتو قائلا ما قد أحكي وياك بالعربي؟ ها أنت ما تفتهم عربي؟ هكذا كان يفهم. أدي بالك؟ يعني مثل ما قلت أمي كان أميين كلهم طبعا. إيه أميين. هاي الحكي مالهم. يعني هذا مراسل الأهرام كان له آدمي يعني مقابلة هاي عالمية يعني. أصغاح هونيكي سجلوا موسيقى، سجلوا مقامات، سجلوا أغنيني، سجلوا كذا، كل واحد دق مثل ما يريد، سووا نماذج من كل آلة. ما إيه حلوة كلش. زين بس ما كانوا الكويتي هونيكي اسطوانات؟ لا بالهذا بعد سنة 92 بالمؤتمر كانوا صالح الكويتي لا الكويتي لا. الكويتي كان الكويتي يقول هو كان لازم يروح، بس بنفس الوقت كان مريض وأبوه ما خلانه يسافر. راح هيك هو يحكيها أول، لكن كل معروفة إنه عزرا هارون راح، بس عزرا كان شخصية يعني. هاي من العذر هذول الجوق. هاي الناحية الموسيقية والشالغي مال بغاد. بعدين لما صار التسقيط، تعرف انت يعني اليهود كانوا هم مسيطرين على الموسيقى ببغداد، مو لأنه يعني هم موسيقيين كبار ونبغاء بالهاي، لكن كان بالقرن التاسع عشر كان اكو والي من العثمانيين جاء بغداد، هذا كلش كان مسلم متعصب،
وبالنسبة للإسلام قال ما لائق بالمسلمين أنه يدقون موسيقى، يخطئون يغنون مقام، لكن موسيقى ما عدا الآلات الضرب، يعني الدنبق الدف والطبل مسموح بها. ليش؟ لأنه هاي الآلات هاي اللي يدقوها، يعني الطبل والدف والدنبق كانوا يستعملوها بالطقوس الدينية، هاي مسموحة، لكن كمانة وكذا ممنوع. ولذلك هذول اللي كانوا يشتغلون ويا كان اسلام، يعني واحد طنبورشي ولا ما اعرف ايش، يعني هذول اسلام كلهم كانوا يدقون، بطلوا يدقون. من اخذوه منهم اللي كانوا وياهم يشتغلون، يعني يهود، ثلاث أربع عائلات استولوا عليها، ما يقبلون يعلموا ولا حد. بصون وفتى وزعرور، هذول ثلاث أربع عائلات، وكانوا يعلموه بس لأولادهم. وحتى الآلات كانوا هم يسووا بيدهم، ما يسووا عند أحد، حتى ما حد يتعلم يسوي، ما قبلوا يطعون السر لأحد. ما بين كلامك هاي بس ببغداد لو بالبصرة مثلا؟ كل العراق. كل العراق. اوكي. لما صار التسقيط قالوا هذول راح يروحون، واحنا الموسيقى مالنا ما قاعد يدق. نور السعيد طلع امر 2 اللي يدقون، جوزة وصنطور، عطل السفر مالهم. من هم؟ نور السعيد؟ لا، من هذول 2 كانوا، نسيت واحد، يمكن واحد شميل، صالح شميل، وما ببالي الاسامي مالهم. على كل ظلوا وخلاهم اول نوبه، خلاهم كل الجوق يسجلها كل المقامات موسيقى بس، بلا قارئ. بالإذاعة سجلوها، ما كان التسجيل بذاك الوقت، هذا كانوا يسموها اسطوانات فافون، هكذا قوانات كبار، وما كلش مليحة الأصوات، ما كان مضبوطة تمام، بس خلاهم يسجلوها كل المقامات، خلاهم يقعدون يدقون كل المقامات، الموسيقى من المقامات. ومن بعدين أخذ هذول 2 هذول، قال لما تسافرون، لما تعلمون 2 أسلام يدقون على هاي الآلات، يلا يخليهم يسافرون. هذا أخذوا 2، واحد اسمه شعوبي كان، وواحد اسمه نسيتون اسمه. يكونوا 2، كان واحد يدق كمانة والآخر يدق في الصنطور، علموهم يدقون، كانوا وياهم يشتغلون يعني، أو كان بدو يقون مقام، يعني ما غريبين عن هذا. كانوا أقرب 2 أخذوهم علموهم، لما تعلموا لما خلوهم يسافرون. وهذول تالي عقبة سووا كل واحد منهم سووا جوق، وقاموا يدرسون هاي الآلات، قاموا يدرسوها بصورة فنية، ويعني على الطرق الحديثة، بالمعهد الفنون الجميلة دي ما كانوا يدرسوها. لا دخلت معهد الفنون الجميلة. واليوم إذا يعني تعاين أكو كثير من خريجي المعهد الفنون الجميلة اللي يدقون صنطور وكمانة بشكل ممتاز، مو بشكل فني أحسن من. ليش؟ لأنه ذول يتعلموه على الطريقة الغربية حسب نوطة وكله. اليوم أكو عندك هاي الفرقة مال محمد قمر، هذول ويا فريدة موجود بهولندا، يدق ويا الفيلهارمونيك مال هولندا، وهي غنت بالهولندي مقام. المسيحيين كان يدق، المسيحيين كانوا أرقى. المسيحيين أكو عندهم
بالموصل كثير كان موسيقيين، بس المسيحيين استبدوا بالآلات الغربية، يعني الكمانجا وعود، وهذا اسكندر، هذا أبوه العفيف اسكندر وزوجه اسكندر. كان كثير، كان واحد رئيس الفرقة الموسيقية مال الجيش. ايه نصارى، اكثر النصارى، وكانوا على الطريقة الغربية يعني. شو مقامات ما كانت؟ لا بالمقامات ما اشتغلوا النصارى، بالمقامات ما اشتغلوا. لا بايد شارلي ما كان نصارى، ما موجود. ولا بالاغنيني ولا بالمقامات، يعني ماكو عندك واحد يبقى مقام نصراني. لا القارئ عادة يكون مسلم لأنه قرآن. لا اكو يهود اللي كان يهود اكو يهود كانوا 3-4 يعتبروهم، ما انا متعقبهم يعني، يعتبروهم اساس. اليوم حسكال قصاب وسليم شباث، وحتى هذا فلفل قرجي يعني هون كان حتى يعني صغير، مو هذا يعتبروهم لانه ضابطينه للمقام كلش مقدريهم يعني. بالرواية اكو المواقع الالكترونيه هذول اللي متعاقبين الموسيقى الكلاسيك العربيه، اكو كم موقع. القسم العراقي بيهم انا متعقبهم وهيك، ما يهمهم هذا يهودي ولا ما يهودي، المهم انه الموسيقى يعتبروها الموسيقى الاصليه يعني. اذا مثلا اليوم قارئ جديد يقول له بتروح تسمعوا الحسكة القصاب شلون يسوي هذا المقام، انت تجيب لي هذا يعني. حتى اغنية اللي يشبحوه مالنا بالعبراني هم مدخليه عندن، يقول له ما قد نفتهم اللغه، قال ولا ما قد تفتهم لغه، هذا موسيقى مالنا، موسيقى مالنا. كان قبل مده صار جدل انه واحد خيبين لو كان بلندن او فد مكان قال هاي موسيقى من اليهود. صار جدل يعني عن الموضوع اذا اكو موسيقى يهوديه بالعالم بخلا قلنا انه يعني قال انه يهود كانوا موجودين بالموسيقى بكل مكان، لكن نقوا الموسيقى يعني كانوا موسيقيين بالموسيقى من نفس المكان. البولوني ولو يهودي ما كان عنده موسيقى يهودية، كان عنده موسيقى من بولونيا. الألمان موسيقى ألمانية، ولا موسيقى هي مهمة، ما تقدر تسمينه موسيقى ما يهود. مثلا صالح الكويتي، داود حسني بمصر يهودي، لكن كل الألحان ماله هي مصرية. فماكو يهود اللي يشتغلوا بالموسيقى، وكل واحد بمكانه كان اشتغلوا كموسيقيين، لكن ما موسيقى يهودية. هاي صار عليها جدل كثير.